مساويين مسابقة على الانستغرام، اللي بصور صورة حلوة وبتجيب اعلى عدد لايكات بيربح شي $1,000,000 يمكن. حبيبي لازم نشارك فيها ونربح ال$1,000,000. شو عم تقولوا؟ $1,000,000؟ لا انا اكيد عم بسمع غلط، وليه على قلبي اذا ربحت ال$1,000,000 والله لاشتري فيهم اكل وعلب سردين وعلب طون وكل شيء اكل بالحياة. وليه على قلبي ما اطيب الاكل. والله هي الجبال اذا بصورها بتجيب لايكات كثير. لك يفضح عرضك يا توم، شو جابك على الصورة؟ قوم انقلع. اسف بالغلط. وهي الغابة كأنها فيها عدة اشجار بيجيبوا لايكات كثير، اذا صورتهم بيطلعوا حلوين بالصور. والله مثل هي الشجرة وهي الشجرة وهي الشجرة. لحظة شوي، عندكم علم انه 91% من المشاهدين يلي عم يشاهدوا الفيديوهات ما لهم مشتركين بالقناة؟ واكيد انت واحد منهم، هلا عم تشوف الفيديو مبسوط فيه ونسيان تشترك بالقناة. بحياة الاخات يشتركوا بالقناة لانه بدي اوصل 100,000 واجيب الدرع الفضي باسرع وقت ممكن. وعلى فكرة كبسة ال like ما بتكهرب. يلا كملوا المقطع. الصغيرة اللي هون خليني اخذ لها صورة. لك يفضح عرضك يا توم انت ودنبك، شو عم تعمل هون؟ روح انقلع يفضح عرضك. شو حبيبي طمني ان شاء الله توفقت بكم صورة حلوين يجيبوا لايكات. ليش خلاني توم اعرف صور؟ يفضح عرضه، كل ما صور صورة حلوة بمد لي عضو من اعضاء جسمه، شي دنبه شي ايده شي انفه. لك يفضح عرض الغلاظة. يلا معلش بس ينام ناخذ الموبايل ومنصور كم صورة حلوة. لك ايه روح يقطع عمرك انت وياها ما اغلظكم. هلا رح اخذ الموبايل وصور انا كم صورة حلوين واربح ال$1,000,000. شو عم تساوي هون يا ابن الحرام؟ ولي لك ما عم ساوي شي، بس اظافيري طولانين قلت لحالي خليني اجيب مبرد الاظافر. انا رايحة اكل، اذا بتفضي شحن الموبايل رح ادعس ببطنك. وانا رايح معها، اذا برجع بلاقيك عم تلعب على الموبايل بدي العن ابو شرفك برجلي، فهمان؟ لا لا ما رح العب على الموبايل، روح يفضح عرضك انت ومرتك ما اغلظكم. وين الموبايل؟ شو عم تعمل هون بخش القلب؟ والله قاعد عم صيد عصافير. شو شايفني عم اعمل؟ مو شايفني عم اكل؟ يقطع عمرك شو بهيم. اي يا ابن الحرام، اي والله لالعن شرفك. استنى شوي جاي لك يا ابن الكلب. هات السندويشة من ايدك يفضح عرضك، اكلت نص الاكلات. لا امانة والله ما شبعت. لك يا حمار لفف الموبايل بالسندويشة، شو مفكره خيارة؟ اذا انكسر بدي ادعس ببطنك يا ابن الحرام. ولي على قامتي انكسر، والله ليفضحوا عرضي هلا. ولي بده يدحش رجله ببطني توم، لعما شو هاد؟ كتير طويل يفضح عرضه. مين هاد؟ مرحبا يا حلو، شلونك؟ تمام، مين انت؟ هلا مو وقت التعارف، بحياة امك طعميني من هي اللي بايدك والله جوعان. طيب ماشي رح اعطيك نصها لاني من امبارح بلا اكل. لك انا صار لي شهر بلا اكل، بس يلا معلش. طيبة يسلموا ايديك يا غالي. لك الله يسلمك حبيب قلبي. لك دخيل ربك، هلا انا وياك صرنا رفقات، اذا حدا بيقرب عليك بدي افضح عرضه. جيري يا ابن الحرام، رح اتخبى شوي. يا ابن الحرام تعال هون، وين مخبي الاكلات؟ هات السندويشه من ايدك. فشرت عين امك تاخذ السندويشه. اخ رجلي والله لادعس بتمك يا جيري الكلب. تعال هون. لا مشان الله. تعال هون، وين رايح؟ بدك تدعس بتمه؟ ما والله لاكسر لك رجلك. لعمى بشو علق دنبي، لعمى مين هاد؟ يفضح عرضه شو كبير. والله لشق لك تمك. لا بحياة امك استنى شوي خليني اخذ لك صورة، والله بتجيب لايكات وبربح ال$1,000,000، بعدين ادعسني وقتلني قد ما بدك. يلا اقتلني انا جاهز. يا تكرم عينك والله ما رح خجلك. يا حرام توم انمعس. الله ياخذك دعستني مثل البسمار. يلا ان شاء الله تكون اخذت الصورة مشان اربح ال$1,000,000. لعمى هلا التقطت. ورجيني شو هاد الضوء اللي طلع. هاتوا من ايدك. رجعوا بسرعة والله لدوس بتمك. يفضح عرضه نمرة رجله 7 وتحسين لاتخبى بالسيارة. تعال هون ولا لعمى بقلبه وين راح؟ ولي يا رب ما يشوفني، يا رب ما يشوفني. لقطة. ولي شافني. لك لحظة شوي، هذا ما بيقدر يعمل لي شيء وانا بالسيارة، رح صوره من ورا البلور. والصورة بتجيب لايكات كتير وبربح ال$1,000,000 واخيرا، وبشتري الاكلات وعلب السردين والطون والمرتديلا وكل شيء اكلات طيبة. تعا اعطيني صورة لقلك، خليك عم تضحك. لعمى راح ابن الحرام، وينه ليكو؟ تعا اعطيني صورة بس. لك يفضح عرضك شو عم تتخبى مني. لك تعال هون. لك بس يا زلمة بلا غلاظة خليني صورك صورة. ليكني هون صورني. حل عني ما رح صورك، زعلت. لك ليش زعلت؟ لأنه كل ما بجي بدي صورك بتهرب مثل الأولاد الصغار وبتصير تتغالظ. لقطلك اياها. يفضح عرضك شو هاد اللي لمع بعيني، دوختني الله لا يوفقك. شو عملت انت؟ لا تخاف هذا فلاش الموبايل. اخ ما شفت الشجرة. صورت لك صورة رح تربح ال$1,000,000. ورجيني لشوف. لك يخرب بيتك مصور السيارة من جوا، هي الصورة ما بتجيب ولا $5 مو مليون. ومفضي شحن الموبايل كمان، والله لشقلك تمك. قلت لي صار لك شهر بلا اكل مو؟ تعال قال لك عندي خطة رح ناكل انا وياك من وراها. شوف هنيك عم يحطوا اكل لانه ايه والله في اكل هني. فضيت شحن الموبايل مشان كم صورة بلا طعم. لا والله كان في كائن غريب عم صوره. لعمى شو هذا؟ لا انت صار لازمك علاج عند دكتور نفسي. والله وبده مشفى مجانين. لك ليكو ليكو الكائن الغريب اللي كنت عم صوره وراكم، شوفوا اطلعوا عليه، رح اضربه بالجاتوي. لك عشت يا غالي، تعال ناكل ابو الجوج. روحت قارب الكيك تبع عيد زواجنا، فوت انقبر بالسيارة. هاد توم صاير عم يتخيل شغلات. ما موجودة ابدا. ايه والله الكائن غريب ومدري شو. كلي حبيبتي كلي، صحة وهنا. قولي ليك. لك فتح توم بحياة امك، افتح السيارة. توم بحياة فخاد اختك فتح. فشرت عينك انت ومرتك، ما رح افتح. قولي حبيبتي هربي. لك ليش هربوا هدول؟ العمى الكائن الغريب هون. كتر جبنة ابو الجوج، جوعانين والله. يا اولاد الحرام، هي سندويشتي اتركوها. قيم ايدك. رح امعطلك وشك بالكريمة. ايه والله لفك بالسندويشة. لك يا ابن الحرام شو حامل بطيخة؟ بدي ادحشها براسك. قولي لي ارجع اتخبى بالسيارة. تعال هون ولا وين هربت؟ شلون بتنفتح هي؟ رح رشها بمية المساحة. لا يا ابن الحرام ما بحب المي انا، والله لادعس ببطنك. اي يا ابن الحرام والله لشقك من فتحة السقف. نازل افتح لك اياها يا غالي. إيه هلا صار فيني اشوفك، تعال هون لا تخاف ما راح اكلك. اي يا ابن الحرام عم تضربني كفوف، لك فلت. اي يفضح عرضك. هروب حبيبي بسرعة. لكن الكائن الغريب لابس السيارة براسه، رح صوره مشان نجيب المليون دولار بهي الصورة. توم بحياة امك اتركني، والله ما عاد اعمل شي. نايم نومة أهل الكهف، إن شاء الله يخرب بيتك نومك نوم جحاش. إنك قوم في إنك يخرب بيتك، أنت شلون هيك بتنام؟ يخرب بيتك مثل البهيم نايم. لك خلصت غلاظة بقى، يفضح عرضك. اي ضربت حالي، الله لا يوفقك. ما رح تمسكني. هلا بتشوف شلون رح امسكك. تعال لا تخاف. ولي شو هاد؟ يخرب بيتهم في وحش جوا. ولي على قامتي، تعال نروح نشوف شو هاد الوحش اللي بالغرفة. يخرب بيتكم انتو هالبيت، مشان الله ساعدوني. يقطع عمرة طلعت هي. شوفي حبيبتي شو صاير معك. لك انا معي فوبيا من الحشرات، وليك في عنكبوت هنيك بده ياكلني، ولي على قامتي. تعي بس اعطيني عضة ما رح وجعك. ولي طلع بعض. ولي عنكبوت. ساعدونا. ولي كلياتنا بنخاف من الحشرات، مشان الله حدا يساعدنا حبيبي احملني. مرقوني يفضح عرضكم، ما رح اكلكم. توم روح اقتله، انت البطل تبعنا. لعيونك ما بخجلك، تعال اقول لك وقف، ما رح اقتلك، تعال اقول لك يفضح عرضك. معزته بالشمسية لا تخافوا. العمى وينه هاد؟ ما عاد بين، ما انمعس شكله ليكون تحتي. العمى ليكو على الشمسية ولي على قامتي. لك برافو عليك يا بطل، انقذتنا من العنكبوت المتوحش. من اليوم ورايح توم صار مدلل البيت، الاكل كله بيروح لعنده. يلا على الغرفة تعال. تفضل هي يا بطل، سويتها مخصوص مشانها. يسلموا ايديك، يسلموا ايديك. اذا بدك اطبخ لك اي طبخة قل لي عليها امانة. يخرب بيتك شو محظوظ. توم يا بطل انا رايح على السوبر ماركت، مشان الله قل لي اذا بدك شي جيب لك معي، ودير بالك على البيت بغيابي، انت البطل والرجال هون. والله حياة الأبطال صعبة، لا آكل عضة كيك. لعما شو هالصوت؟ ساعدوني عندي عنكبوت بالبيت. حتى أنت بتخاف مني، يخرب بيتك شو خرطي. لحظة رح جيب سلاحي وجاي لك، لا تخاف، جبت المظلة السحرية. بعد لي هيك أنا توم البطل اللي ما بيخاف من العناكب ونايم ومسترخي. إيه والله لأفضح عرضك يا ابن الحرام. علق بالشمسية رح أنقفه لبعيد. آخ ظهري، الله لا يوفقك. لك برافو عليك يا بطل يا منقذ البيت أنت. الله لا يوفقك يا توم، دوختني لفوت على هذا البيت، ان شاء الله ما يطلع بقلبه قط كمان.